الشيء الحلو فيه انه هو بضل مثابر وما بيرد على اي كومنت بتجي ضده، بضل مركز على شغله وبضل كونسيستنت بكل شيء بيعمله وما بيستسلم، فهذا الشيء كتير حلو. على الجمهور وتغنيت مع الشامي ببرنامج ليلى دوب، هل معقول يكون في شي ديو أو تعاون فني مشترك؟ ما حقول شيء، حاتركها سيربريز وكل شيء بوقته حلو، وليش لا؟ اكيد. هل ممكن تطلبي منه يكتب لك أغنية تأديها؟ اكيد، ليش لا؟ وبحفلاتك المقبلة عم نشوف دايما أغاني للشامي عم تكون ضاربة وفي تفاعل كمان، هل معقولة تغني أغنية من أغانيه على المسرح؟ هلا صراحة أغانيه كتير حلوين وكتير بيلبقوا له، الجمهور اللي عم يتابعوا بيحبوا هيدا الستيل، وأنا أكيد بحب هيدا الستيل، بس ما بفتكر بيلبق لي إني غنيه ولا مرة جربت. يعني هلا حفظتي شي مرة أغنية لإله؟ أكيد حافظة شوي من الأغاني، من كل الأغاني اللي هم منزلون، بس ولا مرة جربت إني أديهم، لأنه يعني الستيل تبعه شوي مختلف عن الستيل تبعي، فبخاف إني ما أكون يعني أعطيها للغنية حقها. اليوم بنشوفوا قد في عندك تواضع لاثنيناتكم يعني على الساحة الفنية بعمر صغير، ولكن من الظاهر إنه في صداقة بتجمعكم. أنا وياه